أقبلت يا رمضان الخير مستبقا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الأحبة، يظلنا هذا الشهر، شهر رمضان المبارك، والأمة تعيش مرحلة استثنائية من عمرها تحت وطأة هذا الوباء الذي نسأل الله تبارك وتعالى أن يرفعه عنا وعن عامة المسلمين في أرجاء المعمورة. ولذلك يا إخوة، الأجواء الإيمانية التي كنا قد تعودنا عليها في شهر رمضان المبارك ربما لا نشاهدها ولا نراها في هذا الشهر بسبب هذا الوباء وبسبب هذا الحظر الذي نعيشه. التراويح في المساجد، قيام الليل، القنوت، الاعتكاف، تفطير الصائمين، هذه الأمور المختلفة التي كنا نشاهدها وكانت سببا من أسباب شحذ الهمم في الإكثار من الطاعات وفي التقرب إلى الله عز وجل، هذه ربما لا نشاهدها في هذا الشهر. وعليه فإن ينبغي أن نتنبه أيها الإخوة، وإلى أن نتفطن إلى أن لا نخسر في هذا الشهر، بل ينبغي أن نكسب أكثر من أي وقت مضى، لا سيما وإني أرجو من الله تبارك وتعالى أن يكون الأجر في هذا الشهر أكثر من أي شهر مضى، ذلك أن نفتقد مثل هذه الأجواء التي كنا نعتبرها من المعين لنا في الإكثار من الطاعات. ينبغي أيها الإخوة أن نقيم على أنفسنا رقيبا يحاسبنا على كل تقصير يمكن أن يصدر منا في مثل هذا الشهر. نجتهد أيها الإخوة ونزيد في الاجتهاد، ونزيد في الطاعات، ونزيد في التقرب إلى الله تبارك وتعالى في هذا الشهر، عل الله تبارك وتعالى أن يكتب لنا الأجر وأن يتقبل منا الطاعة، وأن يعلم سبحانه وتعالى أن نريد بهذه الأعمال وجهه لا نريد وجه غيره، وأن سنكون عبادا له مطيعين لا نفتر عن عبادته، سواء أكنا بين الناس أو كنا في بيوتنا. الإنسان العابد المطيع الصادق لا يختلف حاله سواء كان يقوم بهذه الطاعة أمام الناس أو كان يقوم بهذه الطاعة في داخل بيته، فإن المقصد واحد والوجهة واحدة، وهو وجه الله تبارك وتعالى. فالله الله أيها الأحبة، الله أيها الأحبة، أروا الله عز وجل من أنفسكم خيرا عظيما في هذا الشهر، عله سبحانه وتعالى أن ينظر إلينا بعين رحمته فيتجاوز عنا ويتوب علينا ويتقبل منا هذا الشهر ويرفع عنا هذا الوباء. نسأل الله تبارك وتعالى أن يرحم حالنا وأن يغفر لنا ويتجاوز عنا، إنه لذلك والقادر عليه. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.